اذا من بعد ما شفنا ليكسبيريونس ديال ليفي فوتوالكتريك غادي نحاول دابا نشوفوا لانتربريتاسيون ديال اينشتاين وغادي نشوفوا بيان سور كيفاش يمكن يفسر هاد ليفي فوتوالكتريك en utilisant bien sûr l'hypothèse ديال بلانك اللي كنا هضرنا عليها بيان سور في الاخر في البروبليم ديال لو كور نوار. دونك اللي يمكن لي نقول بان ليفي فوتوالكتريك il est interprété comme un phénomène collectif ديال لي شوك ديال لي فوتون الكترون. دونك هادشي متفقين عليه بان هاد ليفي فوتوالكتريك ملي كيجيني من اصطدام ما بين ان فوتون واحد لو فوتون جاي من لا لوميير. هاد الفوتون كما كنا هضرنا هو واحد بوتي غران او واحد الحبيبات ديال الضوء. غادي نشوفوا هاد الحبيبات من بعد كما قلنا كاينه الناس ديال هيغنز وماكسويل كيشوفوا بان هاد الحبيبات راهم دي زوند يعني على شكل موجات كيجيوني على شكل موجات، وكاين اللي كيشوفهم بيان سور بحال اينشتاين كيشوفهم على شكل اجسام او جسيمات ولا دي بارتيكول او دي كوربوسكول كنسميوهم. دونك الالكترون ايطون ليي او ميتال. دونك كنعرفوا بان لي زيكترونات راه كتنتمي لهذاك الفيليز ديالك او الميتال ديالك. دونك باش تحيدو شنو خصك دير؟ اول حاجه خصك تعطيه بعدا واحد الانرجي باش تقلعو من الميتال. دونك باش نفهموا هذه القضيه هذه نكتب هنايا. دونك عندك ان الكترون لاصق في واحد الميتال ياك لاصق راه لتحت. اول حاجه خصك تعطيه واحد الانرجي غادي نسميها دبليو او لا سميناها لو طرافاي دو سورتي او لينيرجي ديكستراكسيون. هاد الانرجي هادي غير باش كتقلعو من ليزون. مثلا نفترض بان هادي سيت اون ليزون، دونك كتقلعو كتحطو مثلا هنا. انت دابا قلعتيه من الميتال وحطيتيه هنايا. بيان سور باش تجيبو حتى البلاك الثاني، حيت كما شفنا في الاكسبيريونس الالكترون كينتقل من هاد القنت هادي، يعني كتقلع من الميتال وخصك تجيبو حتى لهنا باش يكون عندك ان كور الكتريك، سينو ما غاديش تميزي ان كور الكتريك. دونك شنو خصك دير؟ خصك تعطيه واحد لينيرجي سوبليمونتير او نسميوها واحد لينيرجي سينيتيك باش تجيبو له. دونك اون فيت الا بغيت نعرف لو بيلون انرجيتيك شنو هي الانرجي ديال الالكترون، هو الانرجي سينيتيك باش نقلو ما بين هاد لي دوز الكترود plus le travail de sortie ou l'énergie d'extraction. Ok. Donc, selon le matériau, le photon doit avoir une quantité minimum d'énergie H0 appelée énergie de seuil égale à W0. Donc, كما قلت لكم هذيك l'énergie ديال لي فوتون باش تقلع عليا هاد الاخر او موان خص تكون ها شنو تكون كتساوي دبل. يعني غير باش تقلعو خص هذيك الانرجي ديال الفوتون، هذا هو الفوتون وهذا هو الالكترون، خصها تكون كتساوي الانرجي ديال الاكستراكسيون. ما يمكنش انت تقلع الكترون الا ما عطيتيش الانرجي باش تقلعو. اوكي. دونك لا théorie d'Einstein, si l'énergie H nu ديال le photon est supérieure à cette énergie de seuil W0, l'électron il sera arraché et l'effet aura lieu. Donc lors du choc photon-électron, نحاول ندير غير الديابو باش تبان معايا باش نقرا. L'énergie H nu est totalement absorbée par l'électron. Une partie غادي تمشي le travail d'extraction pour libérer l'électron bien sûr من الميتال باش نقلع الالكترون، والاخر غادي يمشي للانرجي سينيتيك باش نقلو فهاديك لابواط هذيك باش يمشي يعطيني كورون الكتريك. دونك الا بغيت نعرف لو بين انرجيتيك كما قلت لكم الانرجي ديال الفوتون اللي هي H nu selon l'hypothèse ديال بلانك او ديال اينشتاين كتساوي W0 plus l'énergie cinétique. L'énergie d'extraction عندها علاقة مع البوتون ديكستراكسيون. دونك l'énergie normalement d'extraction ou la W كما نسميوها هنايا W0 normalement هي EV0. هذا كنسميه ان بوتونسييل ديكستراكسيون. علاش؟ حيت الوحده ديالو هي الفولت، وهذه كنسميها انرجي ديكستراكسيون. الوحده ديالها غادي تكون جول ولا الكترو فولت على حسب شنو خديتي هنا. ناخذ هنا الكترو فولت حيت الا خديتي هذيك الفولت. اوكي. دونك نتمنى انكم تفهموا. دونك غنحاول نعاود لكم هادشي. كما قلت لكم واحد لو فوتون غادي يجي لي بون سيغتان انرجي اش نو. دونك الالكترون حنا شنو قلنا؟ كتقلعو من الميتال. اول حاجه خصك تقلعو من الميتال زائد خصك تجيبو لهنا. باش تجيبو لهنا خصك تعطيه اون انرجي سينيتيك، يعني خصك تعطيه واحد لا فيتاس باش ينتقل لك من هنا لهنا، وباش تقلعو من الميتال خصك تعطيه واحد دبليو زيرو. دونك الا سولتك شنو هي الانرجي توتال غتكون هي دبليو زيرو بلس او سي اللي هي اش نو. اوكي. هنايا غادي نسيبوزي بان اش نو زيرو، دونك اش نو زيرو هي دبليو زيرو.
ني زيرو هي يعني هي الانرجي نيسيسير باش غير تقلعو من الميتال، يعني غير باش نقلعو من الميتال بلا ما نديرلو ترونسبور، يعني بلا ما نصيفطو الكاثود مثلا هذه لانود هذه الكاثود، بلا ما نصيفطو يعني نحاول نقلعو، خصك تعطيه او موان اش ني زيرو، و ني زيرو هي لو سوي، يعني هي ديك المينيموم ديال لا فريكونس اللي كنا شفنا في السيمولاسيون باش الالكترون يتحيد لك من الميتال. دونك غادي نحط هاد الشيء هاد لي زيكواسيون هادو كاملين، و غادي نخرج، يمكن لي نخرج هاد لا غولاسيون. دونك نتوما نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد الشيء، اللي ما فهمتش هاد الشيء خلي لي كومونتير، ما تنساوش تخليو واحد ابوني و في لاشين، يعني اللي بغى ديسكوتي شي حاجه كاين الجروب اللي هو بين 5، دونك نحاول نابيلي نابيل كاين الجروب بين 5 ولا باج بين 5 اللي بغى ديسكوتي تسمى شي حاجه ولا بغى الكور وحطو تما. دونك الا سولت شنو هي الانرجي ديال الفوتون، شحال خصها تكون كتساوي باش لي فوتو الكتريك يكون عندي، يعني باش يكون عندي واحد لي فوتو الكتريك خصها تكون كتساوي بيان سور الانرجي باش تقلعها من الميتال زائد الانرجي باش ترونسبورتيه ولا باش تنقلو للقنت الاخر اللي هي كما قلنا الانرجي سينيتيك. دبليو زيرو غادي نسميها هي اش نيو زيرو زائد او سي، و او في غادي نسميها هي اش نيو، حيت الانرجي ديال الفوتون قلنا هي اش نيو، دونك كتساوي اش نيو زيرو زائد او سي. اوكي، دونك هنا نسيت مدينيش نورمالمون هاد نيو زيرو راه هي دبليو زيرو على اش، هادي هي ديك لا فريكونس سول، حيت الا ما كانش عندك هاد لا فريكونس سول ما غاديش يكون عندك اول حاجه لي فوتو الكتريك. اوكي، خصك اول حاجه حتى توصل لهاد لا فريكونس هادي، يعني حتى تكون عندك لا فريكونس هي دبليو زيرو على اش عادي يمكن لك تقطع، دونك هادي هي نورمالمون هي لا فريكونس سول. اوكي، والانرجي سينيتيك يمكن لك تخرجها من هنا الا بغينا نعرفوا الانرجي سينيتيك، حيت بعض المرات هما لي كيسيون غتكون هي اش نيو ناقص نيو زيرو. دونك كما كتلاحظ هنايا الا كانت لا فريكونس ديال الفوتون كتساوي لا فريكونس سوي، شنو تكون الانرجي سينيتيك؟ كتكون كتساوي زيرو. شنو معناتها؟ دونك باش تفهموا هذيك لا كود اللي كنا شفناها اكسبيريمونطالمون، هذه راه كتفسر لي لا كود. دونك الا بغيت نطراسي الانرجي سينيتيك اون فونكسيون ديال لا فريكونس ديال الفوتون، الا كانت نيو بعدا كتساوي ني زيرو، دونك انا نحط ني زيرو، شنو كتكون عندي هنا؟ كتكون عندي كتساوي زيرو. اوكي، يعني انطلاقا من هاد ني زيرو عاد الانرجي سينيتيك كتكبر. الاول كتكون دونك انطلاقا نورمالمون من هنا، ويمكن لك تحطها هنايا احسن ني زيرو، تحطها تجيبها مع السونطر. فريكونس سوي. اوكي، دونك هذه الانرجي نورمال سينيتيك. بيان سور الانرجي سينيتيك خصها تكون بوزيتيف، علاش؟ حيت عندها علاقه بلا فيتاس في او كاري ديال الفيتاس. الا كانت عندك الانرجي سينيتيك نيجاتيف عندك مشكل، طيح في لا فيتاس خياليه، هذا التخيل. نزيدو نكملو اذا الدرس ديالنا. دونك لي فوتو الكتريك الانرجي واحد لو فوتون كيجيني بواحد الانرجي اشنو متفقين عليها. باش نحيدو باش يقلع لي الالكترون، اول حاجه خصو يقلع لي الالكترون من الميتال، يعني خصني نعطيه دبليو زيرو زائد خصني نترونسبورتيه اولا نقلو من بلاصه لبلاصه باش يعطيني واحد لو كورون الكتريك. خصو دونك الانرجي سينيتيك. الانرجي سينيتيك كنعرفوها هي ان في كاري على 2 هي او ناقص دبليو زيرو. دونك انا حددت الانرجي سينيتيك، وهذا هو لا كورب يلاه ديسكوتي دابا. اوكي، انا اللي كنلاحظ بان هاد لا بونط تقريبا نفس تو لي ماتيريال عندهم نفس لا بونط. بيان سور فين كيتبدلو غير في لا فريكونس دو سوي، يعني تقدر تلقى هنايا ماتيريال واحد اخر كيما شفنا في لا كورب الاول عنده اون فريكونس سوي اللي هي ديفيرونت. لا بونط يمكن لي نحددها اكسبيريمونطالمون، و الي ايغال ا اش لا كونستانت دو بلون. دونك هذا عاوتاني ريزولتا اللي هو يعني كتخرج لي هاد اش انطلاقا من الاكسبيريمونطال. يعني حسبتي هاد لا بونط هذا علاش كتساوي بيان سور، علاش كتساوي اش؟ حيت ما تنساش هاد العلاقه هادي راه نورمالمون هي ايكغيك كتساوي ا اكس. اكس هنايا هو نيو ناقص نيو زيرو، يعني ا لا بونط الا حسبتيها اكسبيريمونطالمون خصك طيح في اش. دونك ها هي لا كونستانت دو بلانك عاوتاني خرجت ليا في الفوتو الكتريك. الكونسيكونس ديال هاد لا تيوري هادي نحاول نديسكوتيو نتوما هنايا في هاد الفيديو دا. دونك لا بويسونس توتال، الا بغيت نعرف لا بويسونس توتال اللي هو كنسميها هو الفلو دون سورس ايميتون ان فوتون. مثلا تخيل عندي واحد لا سورس، واحد البوله كتصيفط ليا واحد ان فوتون.
دونك الا بغيتي تعرف لا بويسونس او لو فلو كدير هو لو نومبر ديال لو فوتون في لينيرجي دو شاك فوتون. دونك هادي هي لا بويسونس. دونك سي نو إلي سوبيريور ني زيرو، دونك هادي الملاحظة اللي لاحظنا كيكون عندي لي فوتو إلكتريك إلا كانت نو انفيغور ني زيرو ما كتكونش عندي كيلكو سوا ان لو نومبر دو فوتون انسي، يعني كيما بغا يكون هذاك ان كيما بغا تكون لو فلو كيما بغا تكون لا بويسونس كيما بغا يكون لانتونسيتي، شي حاجة ما كتبدل ليا فهادشي كامل. يعني اللي كيتحكم ليا في هذا الفينومين كامل هي لا فريكونس. وكما قلت لكم هذا هو شيء عجيب شي شوية، يعني كما قلت لكم في الفيديو اللي فات، يعني كيفاش انك الا جديتي واحد الميتال حطيتيه جبتيه حتى الشمس، يعني افترضوا بان زيناه في واحد المركبه فضائيه وحطيتيه حتى الشمس، الالكترون ما غاديش يتقلع. فهمتي؟ الالكترون كيقول لك اسيدي انا ما تعطينيش الانرجي، ما باغيش الانرجي، انا عطيني غير الفريكونس. عليها كاين واحد المقوله ديال تسلا يعني معروفه، الا بغيتي تفهم يعني العالم كامل il faut penser en termes de fréquence. يعني اول حاجه خصك تفكر اون تيرم ديال لي فريكونس، يعني الفريكونس اللي كتلعب واحد الدور مهم بزاف عاد لينيرجي. دونك هذه هي الخلاصه، يعني كيلكو سوا لا بويسونس ليفي فوتو الكتريك ne dépend pas. يعني كما بغات تكون لا فريكونس لي فوتو الكتريك يمكن نكتب هذه الجمله les photos électriques dépend de la fréquence. اوكي، يعني ما كايناش سوي في الفريكونس، وكما قلت لكم لا سوي في ما كايناش سوي في البويسونس اللي هي نورمالمون كما قلت لكم شويه متناقضه، يعني خص او ما خص تكون عندي اون سوي في لا بويسونس وما تكونش عندي سوي في الفريكونس. لو كورون de saturation bien sûr c'est le nombre n، دونك نحاول نفهموا علاش عندي هذاك اي اس ساتوراسيون، علاش لو كورون كيبقى طالع هكا واحد القطعه كيبقى واقف، يعني ما يمكنلكش تزيد تقلع بزاف ديال لي زيليكترون صافي وصلتي للحد ديالو، وسمينا هذا هو لو كورون de saturation. Donc le courant I elle croît, donc le courant si le nombre n de photons elle croît, bien sûr la puissance كتكبر علاش حيت عندك n proportionnel à la puissance. Le courant I croît jusqu'à ce que les électrons de la photocathode ils s'épuisent، يعني هذا لو كورون كيبقى يطلع حتى لواحد اللقطه لي كورون اللي كيضربوا في لا فوتوكاثود ils s'épuisent. Les photons incidents supplémentaires sont alors absorbés par la cathode sans qu'il y aura éjection de l'électron. يعني كتبقى عندك واحد مثلا واحد الاخر ديال الماء، واحد المهم باش نشيماتيزي هادشي. دونك هنا عندك مثلا واحد الاخر ديال الماء كتبقى تقلع منه مثلا واحد المقيطات قطره ديال الماء بواحد شي لعيبه بشي ميثود، دونك واحد اللقطه ما كيبقالكش هنايا ما عندك ما تقلع. اوكي، دونك عليها هنا قال لك ال سي sont alors absorbés par la cathode sans qu'il y aura injection ou la éjection de l'électron. يعني من بعد فاش كيتقاد هادشي الالكترون الفوتون كيتابسوربا ما يمكنش واحد ليجيكسيون ديال الالكترون، دونك اي ما غاديش يبقى يكبر، يعني كيوصل لواحد اي ساتوراسيون وكيوقف ليه. ما عرفتش واش نوقف هنايا. انتربريتاسيون ديال ليبوتيز ديال بلانك، دونك حتى هو نديرو فيه نص ساعه تاع الفيديو هذا. Donc l'hypothèse de Planck ديال le rayonnement de Conroy est une conséquence directe de celle d'Einstein. Donc كما كتلاحظوا هنا بان l'hypothèse اللي خدمنا في le rayonnement du point noir طبقتها حتى في ديال Einstein. En effet, que la matière absorbe ou émet un rayonnement soit كتابسوربي en émettant un nombre entier de photons. Donc هذه الملاحظه اللي كنا هضرنا على الفيديو الاول. Donc une énergie égale au quantum d'énergie h nu ou l'un de ses multiples entiers nh nu اللي سميناهم دي كوانتا. دونك كما بينا بان حتى في هذا الاخر خدوا من هذا الانرجي اللي كونتيفي. علاش هنا الانرجي اللي كونتيفي الالكترون كما لاحظنا بان الالكترون ديالي كتعطيه مثلا واحد نيو اش نيو الاولى ما كيرياجيش ليها، مثلا هذا هو الالكترون كاين في واحد النيفو مثلا هذا اش نيو كدوز ما كتبقاش الالكترون، كتصيفط له عاوتاني واحد اش نيو، يعني كتحاول تبدل لا كولور ديالو، يعني كتبدل اللامدا ديالو، الالكترون ما كيتسوقلهاش ما كيشوفهاش واخا كضربو ما كيحسش بها. وان اون فوا كتعطيه مثلا واحد اش نيو 3
هاد اش نو 3 هي الوحيده اللي يمكن لها تقلع لك الالكترون وتجيبو لهنا. دونك شنو كتلاحظ بان لينيرجي مالها الي كونتيفيي، يعني الالكترون ما كيابسوربيش نامبورط كيل انرجي، غير ما يابسوربي لك اش نو 3 ولا ما يابسوربي لك حتى لعبه، او يابسوربي لك جوج اش نو 3 مثلا او 3 اش نو 3. المهم يابسوربي لك غير ان اش نو 3. وهادشي كيما قلت لكم كيتعارض مع لا فيزيك كلاسيك، حيت لا فيزيك كلاسيك كتقول لي امبوسيبل لا ماتيير يعني ترياجي بحال هكا. علاش كتقول لك امبوسيبل؟ غادي نعاود نشرحها، ما عرفتش واش شرحتها مزيان في الفيديو اللي فات. دابا كنعرفوا بان هاد لي فينومين كاملين ملي جايين لحد الان جايين غير من الالكترون، يعني غير من الالكترون والعلاقه ديالو مع الفوتون، لانتراكسيون ريونمون ماتيير ولا ماتيير ديالي هنايا هي الالكترون. الا تبعت بلا ميكانيك كلاسيك، حيت مثلا عندك واحد الالكترون هنايا، صار عندك واحد الالكترون هنايا، هذا واحد النيفو، انت بغيتي تجيبو لهنا، بغيتي تجيبو لهنا، اوكي، اولا نفترضوا انه كان هنايا وغادي يهبط لتحت، غادي يهبط النيفو تحت اللي بغيتي. نورمالمون باش الالكترون يدوز لك من هذا القنت يدوز لك لهذا القنت، تخيل معايا دابا كنهضر معكم، تخيلوا معايا كلاسيكمون كنعرف بان الالكترون ما يمكنلوش الا بغى يدوز من لهنا خصو يدوز على هذه النقطه، نفترض بان هذا مسار، خصو يدوز ليا من هذه النقطه، خصو يدوز من هذه النقطه، خصو يدوز، يعني خصو يدوز ليا من هذه لا ليني كامله. سواء غادي يدير شي حاجه بحال هكا، يعني الالكترون يهبط ليا لهنا، بغا يهبط، الا كان كيدور نفترضوا انه كيدور، خصو يبقى يدير ليا بحال هكا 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 هكا، يعني كيبقى بشي حاجه كونتيني، المسار ديالو كيبقى كونتيني حتى كيوصل ليا للنيفو ديالي الفينال، اولا غادي يهبط ليا نيشان. هنا المشكل الا هبط لك النيشان، الا قلت لك شنو هي الانرجي في هذه الحاله، واش كونتيني ولا ديسكونتيني، واش شي حاجه غادي تكون متصله، واش داله متصله ولا ماشي متصله. بيان سور غادي تكون متصله، علاش؟ حيت كيقطع جميع لي زينيرجي اللي كاينين عندك هنا، يعني الانرجي كاملين عندك هنا كياخذوها. دونك هذه الا خدمنا بليسبري كلاسيك. لا فيزيك كوانتيك كتقول واحد الحاجه اللي هي غريبه اللي كتسمى لو سو كوانتيك. شنو هي لو سو كوانتيك؟ كتقول لك اسيدي لا ميكانيك كوانتيك الحوايج ما كيتموش بحال هذا الشكل هذا اللي كتقول لي انت، مي كتوقع واحد الفينومين اللي هو غريب بزاف كاع، غادي تقلبوا عليه الفيديو غادي تحاولوا تفهموا مزيان. كتوقع واحد لو سو او قفزه كموميه. هاد القفزه الكموميه ما يمكنلكش تيماجينيها. شنو كتقول لك هاد القفزه؟ كتقول لك الالكترون اسيدي كيختفي من هنا، كيختفي ما كيبقاش، وكيبان ليا فجاه كيخرج ليا هنايا، يعني ما كيدوز لياش من هاد البلايص هادو كاملين كما كتقول لي خصو يدوز نورمال. يعني طبقت لا لوجيك او المنطق نورمال باش ينتقل من واحد البلاصه لبلاصه، ما كاينش شي حاجه في لونيفير اللي كنعرفو حنايا الا بغيتي تنقلها مثلا من واحد القنت لقنت، شديتي كره بغيتي دوزها من ا ل ب، راه اوتوماتيكمون خصك تجيبها يا اما من هنا لهنا يا اما من هنا لهنا، يعني خصك تمشي بشي حاجه كونتيني، اكس تكون كونتيني، الانرجي خصها تكون كونتيني، اي لعبه خصها تكون كونتيني. ما كايناش شي حاجه، يعني الا جيت قلت لك بان سيدي واحد النهار لحت واحد الكره، لحتها في واحد الثقب ولا واحد اللعيبه، واش شويه بانت ليا هنايا، غادي تقول لي راه كتنوز عليا. يعني ما كاينش شي حاجه في الكون اللي كنفهمو حنايا تلوحها في واحد القنت وتخرج لك من واحد القنت واحد اخر بلا ما تدوز لك من حتى شي بلاصه هنا، يعني في هذه البلاصه كامله ما كايناش انتيردي. دونك هذه هي الفيزيك كوانتيك كتقول لي سيدي الالكترون علاش الانرجي اللي كيسكونتيني، حيت الالكترون كيختفي هنايا فاش كنعطيه واحد الانرجي اش نو، كيختفي ليا من هاد البلاصه وشي كيبان ليا هنايا على حسب الانرجي اللي عطيتيه انت. اوكي، دونك هادشي اللي يعني اللي حتى واحد ما فهمو، علاش هاد القفزه الكموميه، كيفاش لا ماتيير كتختفي وكتبان ليا في واحد القنت واحد اخر بلا ما دوز بيان سور من لي زيتا انترميديير اللي هما مثلا هادو اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هادشي اللي دار ليا هاد المشكل كامل في لا فيزيك كوانتيك. بيان سور الا سولتيني واش هادشي زعما واش صحيح ولا ماشي صحيح، هادشي راه صحيح، يعني بليكسبيريمونطال لحد الان راه حنا وصلنا درنا دي ميكروسكوب في تونيل دي ميكرو، يعني هاد الميكانيك كوانتيك ما بقاتش شي حاجه اللي هي فلسفيه، يعني حطينا لي زابليكاسيون ديالها. دابا الا قلبتي في الانترنت غتلقى بان كلشي خدام بلا ميكانيك كوانتيك، يعني بهذا المنظور اللي قلت لكم دابا، واخا كيبان غريب مي هو اللي خدام، ما عندنا ما نديرو. حتى واحد ما فاهم شنو واقع كيوقع لداخل، يعني الا سولتي عليها كاين واحد العالم سميتو ريتشارد فايمان قال التالي ديال الاخر لي ريشيرش ديالو، يعني هذا ريتشارد فايمان تا هو راه عنده نوبل في كوانتوم الكتروديناميك او الالكتروديناميك كوانتيك.
دابا نشوفو شي حلقه نقدروا نهضروا على الالكتروديناميك كوانتيك وعلى فينمان. شنو قال بان وصلنا لواحد الحد اللي يمكن لي نقول بان حتى واحد ما فهم لا ميكانيك كوانتيك. هذا عالم يعني في شكل القرن 19 قال هاد الجمله اللي بقات تقريبا متورخه، يعني واخا كنعرفوا لي زيكواسيون مي شنو كاين لداخل ما كنفهموش شنو كاين لداخل. يعني ما يكذبش عليك الكذاب يقول لك حنا فهمنا هادشي صافي راه ضبطنا، هي لي لوا عرفناهم مي ما قدرناش نفهموهم تو سامبلومون. دونك لينيرجي، هادشي علاش لينيرجي الي كونتيفي. غنشوفو دابا لي بروبريتي ديال الفوتون. كنعرفو بان الفوتونات هي اصغر حاجه كاينه، يعني هي شي حاجه اللي ميمكنلكش تزيد تقسمها، يعني بحال اللي قلتي فوندامونتال. لينيرجي ديالهم هي اش نو يمكن تكتب على شكل اس سي سور لامدا. سي اون بارتيكول اللي هي الترا ريلاتيفيست. علاش الترا ريلاتيفيست؟ حيت بيان سور لا فيتيس ديالها كبيره بزاف، دونك 13.8 هي اللي عندها لا فيتيس ماكسيموم اللي كاينه في لونيفير. دونك خصك ضروري تخدم لا ريلاتيفيتي ديال اينشتاين او لا ريلاتيفيتي ريسترانت. دونك كنعرفو بان اون بارتيكول يمكن لها تقسم ثلاثه ديال لي تريتمون يمكن لك دير لها. الا كانت لا فيتيس ديالها كتساوي لا فيتيس ديال لوميير بحال لوميير ولا بحال الفوتون، كتكون اون بارتيكول اللي هي الترا ريلاتيفيست. الا كانت لا فيتيس ديالها صغيره بزاف مقارنه مع لوميير، يعني بحال لي زوبجي اللي كتشوف في الحياه العامه، كتسمى اون بارتيكول اللي هي نون ريلاتيفيست، يعني بلا ما تطبق لا ريلاتيفيتي او النسبيه ديال اينشتاين. وإلا كانت في تقريبا كتساوي سي، يعني في على سي محصوره في هذا المجال هذا، كتكون اون بارتيكول اللي هي ريلاتيفيست، يعني يمكن لك تطبق الريلاتيفيتي. نفترض بان عندي اون بارتيكول اللي هي ريلاتيفيست، لا ماس ديالها هي ام ولا فيتاس ديالها في. اينشتاين شنو كيقول لي؟ كيقول لي بان الانرجي ديالها هي ام سي كاري. ام هي ام زيرو في واحد غاما، دونك هذا هو غاما ديال اينشتاين، وكتساوي الغاسين ديال بي كاري سي كاري ام زيرو كاري. لامبولسيون ديالها هي هذه، هي ام زيرو فوا في فوا غاما. دونك انا باش نبسطو نفهم، هذه نورمالمون يمكن تلقاوها كتكتب على شكل غاما ام زيرو فوا في avec gamma bien sûr il y a 1 sur le coefficient de Einstein ou le réponse de Lorentz, coefficient de Lorentz. دونك ملاحظه يمكن لك تلاحظ من هنا بان لا فيتاس خصها تكون ديما كبر صغر من السي، يعني نابورت كيل فيتاس نابورت كيل بارتيكول لا فيتاس ديالها خصها تكون صغر من السي باش تكون لا ريلاتيفيتي صحيحه. خص لا فيتاس ديال نابورت كيل بارتيكول قلبتي على في لونيفير غتلقى لا فيتاس ديالها صغيره او تساوي السي، اوكي، اولا صغار قطعه من السي، صغار من السي، صغار قطعه. علاش؟ الا درتي في ايكال السي هنايا شنو طيح هنا؟ فاش طيح بان الزيرو يجيك الزيرو في المقام، دونك بي تكون كتساوي لانفيني. ولا درتيها هنايا الانرجي تعطيك انفيني هنا بيان سور، اوكي. دونك نامبورت كيل بارتيكول خديتيها خص ضروري على اينشتاين كيقول لك لا فيتاس ديال اللوميير اي تو ليميت كوسميك، يعني ما كايناش شي بارتيكول اللي غادي ديباسي لك لا فيتاس ديال اللوميير. الا مشينا اكتشفنا شي بارتيكول كديباسي لا فيتاس ديال اللوميير، خصني ندير شي فيزيك واحد اخر، يعني خصني نختار شي فيزيك واحد اخر اللي غادي تريتي لي هاد لو تيب ديال لي بارتيكول. الريلاسيون ديال لينيرجي امبولسيون بيان سور يمكن لكم تخرجوا من الامبولسيون وما بين لينيرجي هاد العلاقه هادي. هاد العلاقه هادي تحاول تقسم بي على او تعطيك هي في على سي كاري. لينيرجي اوروبو هي ام زيرو سي كاري، يعني هنا كنخدم غير ام زيرو، يعني كاما كيكون تساوي واحد. لينيرجي سينيتيك هي او ناقص او زيرو، هنا لينيرجي نورمال توتال هي لينيرجي سينيتيك زائد او، انرجي او كتساوي انرجي سينيتيك زائد او زيرو اللي هي دلتا ان في سي كاري. بوغ لو فوتون دونك كنعرفو بان لو فوتون لا فيتاس ديالو هي سي هنايا، دونك شنو تجيك بي ديال الفوتون على الانرجي ديالو هي 1 سور سي، اوكي. والانرجي ديال الفوتون هي اش نيو ولا اس سي سور لامدا. دونك هادو غير علاقات يمكن لك ديدوي من هنا تخرج هاد العلاقه اللي هي الانرجي ديال الفوتون او كاري اون فونكسيون ديال بي او ام. دونك بويسك لا ماس ديال الفوتون كتساوي زيرو، دونك يمكن لك تستنتج بان او كتساوي بي فوا سي. دونك هنا يمكن لك تخرج بان او كتساوي بي فوا سي، هي هادي اللي عندي هنايا، اوكي. اولا يمكن لك تنطلق من هنا وديدوي بان لا ماس ديال الفوتون ايكال زيرو. دونك كنقول بان لو فوتون سي اون بارتيكول اللي ما عندهاش لا ماس مي عندها لينيرجي. واحد الخطا اللي كيوقعوا فيه بزاف ديال الدراري هو كيقول لك حقا كيعقل غير على هاد لابارتي هادي، كيقول بان او ايكال ام سي كاري، اوكي. دونك الا كانت الفوتون مثلا يمكن لي نطبقها الفوتون، دونك الا كانت لا ماس ديال الفوتون كتساوي زيرو، دونك الانرجي ديال الفوتون كتساوي زيرو. هادي ريزونمون غلط،
الانرجي ديال الفوطون متنساش راه هي الا كتبتي خصك تكتب العلاقه كامله هي بي او كاري فوا سي او كاري بلس ام كاري فوا سي 4 ديال الفوطون هذا بيان سور. دونك الا كانت هنا او كاري، دونك الا كانت لا ماس كتساوي زيرو راه الانرجي راه ما كتساوي زيرو، راه كتساوي بي او كاري فوا سي او كاري لامبولسيون فوا لا فيتاس او كاري. دونك هذا غير بين قوسين باش ما تخلطوش، يعني تبقى تقول حقا الانرجي كيفاش لا ماس نول والانرجي كتساوي ماشي نول. اوكي دونك الدراري هادشي اللي كاين في هاد الفيديو هذا. متنساوش كما قلت لكم تخليو شي كومونتير فهمتو شي حاجه. الفيديو الجاي غادي يكون لي في كومبطون كما قلت لكم، هادو هما لي سيري ديال لي زيكسبيريونس اللي لا فيزيك كلاسيك ما غاديش ما تقدر دير والو، خص لا ميكانيك كوانتيك وليبوتيز ديال بلانك يدخلوا باش يحلوا لي هاد المشاكل كامل. دونك انطلقنا بواحد ليبوتيز اللي هي سامبل، الانرجي كتساوي اش نو، وخرجنا تقريبا استعملنا جميع لي زيكسبيريونس اللي جاو من بعد. اوكي هادو اللي خصك دير بالك، يعني هذيك ليبوتيز او الفرضيه اللي حط بلان يمكن لي نقول بانها فرضيه صحيحه، يعني لا ماتير كترياجي هكاك مع النمل ديالها. نتلاقاو فيديو